مرحبا بكم. راح نشوفوا بعض المعلومات الخطيرة جدا، يعني كيفاش تم التلاعب بقارورة المياه تاع يعني الحارس المنتخب الوطني شعال، اللي كان مكتوب فيها يعني les tireurs نتاع المنتخب الإماراتي. دروكا تشوفوا معنا واش صرا، وما تنسوش الاشتراك في القناة و like الفيديو. يقول لك ضربات الجزاء فيهم الحظ، فيهم الزهر. OK، راني معاك، بصح ما لازمش تكون ساذج في التعامل معهم، ما لازمش تخلي الامور تحبس في العمل الفني والتكتيكي وتخلي الامور اخرى ما تعسهاش. راكو شفتوا في هذيك اللقطة اللي دايرة حاله، واحد عضو من الطاقم الفني تاع المنتخب الاماراتي راح بين المعلومات اللي كانوا مكتوبين في القرع تاع الماء اللي يشرب منهم شعال خلال ضربات الترجيح. راح نحى هذاك يعني السربيته اللي كانت محطوطة من الفوق وبين الاسماء. وبعد واش دار ال gardien تاعهم؟ راح يقراهم، ضرب واحد 10 ثواني وهو يقرا يقرا يقرا، حتى كانوا يعيطوا له les supporters تاع l'équipe nationale من les tribunes، بدا يضحك. زعما عمل غير رياضي من عضو الطاقم الفني تاع المنتخب الاماراتي. نلوموه، بصح نلوموا الطاقم الفني تاعنا. وين كنتو؟ وين كنتو كي كشف المعلومات تاع les tireurs؟ كل واحد وين يتيري، كل واحد من اللاعب تاع الامارات محطوط في القرعة هذيك مكتوبة ومدروسه وين راح يتيري، وشعال يتبع التعليمات. انت كي تكشف هذه المعلومات وال gardien تاع الامارات يشوفهم ويقول les joueurs تاعو، واللاعب سلطان كي جاي تيري شفتوه غير في اخر لحظة الجهة اللي راح يتيري فيها. شفناه احنا تاني دهشنا، قلنا يا كيف حتى داروا عاود تيرا من هذه الجهه، هو معروف يتيري من جهة واحدة اخرى. هنا لازم تتبعوا المعلومات تاعكم. وين كانوا الطاقم الفني تاع المنتخب الوطني الجزائري؟ على الاقل واحد يتبع، على الاقل واحد يكشف، يعني يحمي ظهر شعال، على الاقل واحد يحمي هذه المعلومات القيمة. تقول لي براهيم واش معلومات القيمه؟ معلومات قيمة بطبيعة الحال. ركلة جزاء واحدة تبين لك وتبدل لك كامل يعني مجرى ومنحنى ركلات الترجيح وتقدر تعطيك التاهل. سبحان الله، كيفاش تصرع في كيما هذه؟ على الاقل واحد ما شافوا باللي بينهم، واحد ما شاف ال gardien تاع الامارات باللي راهو يشوف وراهو يقرا المعلومات وراهو يقول les joueurs تاعو منين رايحين يتيريو ولازم تبدلوا لانه كشفوا الطريقة تاع التسديد تاعكم. سبحان الله، لازم العمل يكون مكتمل، لازم كل واحد يكون واقف على كبيرة وكل كبيرة وصغيره، لازم كل واحد في الطاقم الفني يكون واقف على هذه الامور على الاقل واحد. سبحان الله، بغض النظر على العمل غير الرياضي تاع هذاك العضو تاع الطاقم الفني تاع المنتخب الاماراتي، لانه الشعال شفنا الفيديو كي حطهم مخبيين، غطاهم بسربيته هذيك، جا واحد نحاهم وقال لل gardien روح شوف، راح شاف وقال لل joueurs. ركلة جزاء واحدة تغير لك منحنى ركلات الترجيح تماما. خليونا رايكم في التعليقات.